وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم خوتي، اليوم راهو كاين solde بربي ان شاء الله. طلعوا لنا ال live برك نوريكم الحوايج تاع ال solde. طلع ال live نبداو نسولديو. قولوا يطلعوا في ال live باه نبداو نديرو الجديد. قولوا الجديد والجلود. تشينا واخواتها فيهاش اليوم. ماشي اليوم فيها البنان. البنان غالي يا ودي، غير حشم. مول تشينا وراه الشبيه وراه مازال غير مول البنان. هيا خاوتي طلعونا ال live برك دوك نبداو نسولديو في عندنا حوايج راح نسولديوهم لكم اليوم. طلعونا ال live برك يا حشمه ودي. او 148. هيا ودي هيا ولاتي يطلع بزاف بزاف. 176. كل ما يطلع كل ما يكون solde مليح. والله واش قالوا فيها شي يا ودي يحشم. يقول براس هي نفك. 175. وعلاو هيا من نيتك ولا غير تزعق؟ من نيتك ولا غير تزعق؟ هيا خاوتي بارطاجيونا ال live دوك نبداو ندير لكم حوايج تاع ال solde. راهو كاين اليوم solde بربي ان شاء الله. قال لك هشام بقى غير مول البنان مول التشينا راه يروح. هاتو ومانيش قاعد لك صاحبي. ومن بعد نحكي، ومن بعد غندير ال live. روح تفرج ال live روح. ليه واش بيك راه تموتو؟ ربي يجعلك الشفاء. او بين 209 و 210 مازالوا ما طلعوهش. اسمع انت بدارك وحبو ها جديد كله مقاولة شو جديد؟ ها جديد. تاعي وتاعو في الحانوت مضمونين، تاعكم مش مضمون في الحانوت. وشحال هادو؟ ام في 196. بارطاجيو live هاو نضل نهضرو. معنا نكومونتيو كاع ال live. هكذا نبغوكم كي ديروا الاسعار. قولوا لنا نطلقوا لكم الاسعار. كلهم الاسعار دائما في القمه. وقولوا الاسعار ثابتة ومعقوله. او غير يهبط، حنا نقول لهم بارطاجيو غير يهبط. شحال راهو؟ 85. 200. اي 100 واش من 200 هذا؟ ولك 3 4 pièces doré هذه. ها بعثها لهم نقول لهم 300. كاع طالقينها ب 320. نقول لهم اصبر ما تقلق، نطلعوا لنا ال live نوريكم ال solde السلعة الشابة. هذا شحال؟ 45. وهذا شحال كون 8000. 10 باري 7000. تاع دوية دي من بعد نوصلوا لها. مسألة. يا قال لك يدي ياكل الزوالي وما يديها السيزي. ماشي هذه اللي كنت. بارطاجيو لنا خاوتي ال live، نوريكم سلعة جديدة والاسوام ان شاء الله في المتناول. ها قد ما يبارطاجيو لنا نصولديو السلعة اليوم. السلعة راهي دخلت loose، السلعة راهي ما تصوريش واش كاين. partager خاوتي ال live. ايوبا الله صار صار. قال لك النهار تاع اليوم والمبيعات يا اخي وماناش حابسين عليها. ايوا طلعوا 220. يلا ما بقاش بزاف، بارطاجيو شوية. سلام زكي، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ودخل من القشابية يتفرج مول تشينا. يضرب يا وراه مول تشينا جا. اخويا يا خويا مول تشينا وين راك؟ راك demandé قوية. قلت لك جبتو ال produit تاع ال produit مازال ما جبناهش. Force Express Power. بسم الله جبنا هذا ال shop، هذا رانا صولديناه كان داير 12000، راه داير 10000 برك. هذا هو اللي صولديتو 10000 يا اخي. ها قول هذا هو اللي صولديتو 10000. ها هذا راه داير 10000، فيه ال argent هكذا وفيه ال doré قال لها محمد هكذا الديس. الربيع كيما يشري كيما يبيع. هذا راه غير 10000 لا 12000 لا والو. زيد كاين هذا دخل عندنا اليوم، هذا 4 فناجل بال support تاعهم. ها كوليرات في الشباب، كاين la couleur في ال rose. ها هذا راه داير 85000 برك. كاين في ال rose، كاين في ال bleu، كاين في ال vert pistache، كاين في ال jaune. مربعة les couleurs صح. كاين الصغير تاعو هذا قهوة حليب، كاين الصغير هكذا تاع قهوة داير 75000. كاين في ال bleu، كاين في الروج، كاين في ال jaune. Normalement فيه ال vert ثانية couleur. كاينه هذه porte-gâteau trois étages تاع قلب، صولديناها 90000. 90000 برك، لا 100 لا 200 لا والو. هاي كي دايرة 90 فيها les couleurs. كاين قرعه هذه دخلت، ديري فيها الزيت، ديري فيها ال vinaigrette، ديري شحال دايرين لها هذه؟ ها دايرين لها 40 يا اخي يا زكي. إيه وانا واش نقول لك؟ ايه نحيو 40 هذه شحال نديروها؟ ديرها غير 35 برك. حفيظ 35 صولديتوها. خلي الزوالي يعيش يا خويا يا خويا. 35 قال لك 35. يلا السومه راهي سومة اليوم ماشي كل يوم صح. كاينه هذه دخلت porte-manger تاع تريستي. هذه تاع تريسيتي porte-manger تسخن، فيها deux étages. Voilà دايرة 220 220. عندنا الموديل هذا فيه les couleurs، وعندنا الموديل هذا voilà 220 تسخن بتريسيتي. شو واحد هكذا يخدم ولا يديها معاه يسخن الماكلة direct، يدي فيها الماكلة يسخنها. كاين واش دخلنا اليوم جديد صح؟ كاين هادو les services ها ملي سقساونا عليهم فاني. ها. هكذا كاين كبير ستة كبار، هام ال sous-tasse تاعهم جاي قلب. ال support تاعهم فيه les couleurs، ستة les couleurs، ها في ال noir، في الروج، في ال bleu، في ال blanc، في ال rose، صح. وكاين صغار تاعهم le même، ها sous-tasse ينقلع، ها جاي في القلب هكذا، ها ال sous-tasse تاعها هكذا، دايرين 600 mille، كبار وصغار مع بعضهم 600,000. كاين هكذا الموديل مدور، وكاين هكذا الموديل جاي مستطيل rectangle. ها ال sous-tasse تاعهم كيف داير. هكذا le même داير 600 mille، كاين الكبار وكاين الصغار تاعهم تاع قهوة، هادو قهوة حليب وهادو تاع قهوة. في les couleurs، فيه في ال rose، فيه في ال blanc، فيه في الروج، فيه في ال vert، في ال noir، انتي واش تبغي. كاينه هذه ال carafe، هذه كنا نحسبو فيها 390,000، 390 اللي داوها من قبل علينا داوها ب390. جاية هاي ال carafe تاعها معوجة ومعاها 6 كيسان. هذه شحال صولديناها؟ قول لهم، قول لهم. ايه 350. 350 برك. 350، 390، لا 400. هي bien 350 برك. فيها les couleurs، كاينه هكذا تجي فيها dessin في ال rose، وكاين تجي هكذا simple، تجي simple في ال doré، doré بال noir. ما بقاتناش فيها بزاف. كاين كيما هكا جاية بال argent، هذه دايرة 320، 320. هذه بقاو منها زوج حبات، هذه داوهم كاع دايرة 320. وكاينة هذه اللي سقساونا عليها المرة اللي فاتت، جبناها وخلاص، ورانا عاودنا جبناها وهي قريب تخلص بإذن الله. دايرة 500,000، جاية carafe بالسبالة تاعها هكذا مع 6 كيسان، ها في ال doré، موديل في الشباب كاع بالبلاع تاعها كلشي، دايرة 500,000. صح. عندنا كيما هذو بلاوات، هذو doré بال noir، ها موديل شباب. كاين كيما هكا داير 480، la matière ما تزنجرش هذه، ما تخافيش منها. كاين هكذا داير 400 mille. كاين هذه دايرة 440، 440، 440,000. عندنا كيما هكا porte-gâteau داير تاع شانيل، هذه دايرة 220 mille تاع الزجاج، 220. نعم. كاين كيما هذو la cloche موديل صغير داير 150 هكذا. كاين هذه، كاينه اللي تجي في blanc داخل هكا، كاينه اللي تجي في ال noir 150,000. كاينه اللي جبناها موديل جديد البارح، ها دايرة 130، 130,000. ها راهي هذه تاع كاطو موديل ما شاء الله. 130,000، 130 mille. كاين هذه قلنا صولديناها المرة اللي فاتت 220، ما بقاتش منها 3 حبات ولا. كاين هذا ترفدي به السكر هكا ولا شحال دايرين له هذا؟ هذا هشام ال doré 45 في ال doré 45، وفي ال argent راه غير 35 برك. يلا هذا جبناه المرة الأولى وخلاص، ورانا عاودنا جبناه، اللي جاو سقساو عليه وما صابوش راه عاود دخلنا. 35 برك، وال doré 45. كاين هذا براد مع ست فناجيل تاوعو تاع ما زمزم، ها الفناجيل تاعو. هذا شحال دايرين له الصغير؟ 380 برك، راه غير 380. كاين هذا بلاطو جبناه صغير داير 60,000. كاين ال moyen تاعو داير 80,000، كاين الكبير داير 100,000، 100,000 هكذا. كاين هذا صغير داير 160، noir بال doré، ايوا. كاين الكبير تاعو داير 180، ها blanc بال doré. كاين هكذا طبسي ثقيل ما شاء الله، جاي مقسم في الوسط تاع مكسرات تاع هكا شوية كاوكاو شوية تبناش، داير 35,000، 35، ها يجي مقسم في الوسط. كاين ال simple تاعو داير 30,000 هكا. وكاين هذا دخل اليوم جديد، هذا كبير. هذا واش يديرو فيه؟ تاع بوراك وكاع بوراك قد هك فيه نص متر صاحبي، كبير ما شاء الله. فيها هكذا شحال دايرين له؟ 75، فيه نص متر. هذا 75، هذا راهو 75 موديل ما شاء الله. ها 75. كاين هكذا دخل ثاني داير في ال argent داير 160,000. كاين هكذا دخل داير 160 le même، كاين في ال doré كاين في l'argent. كاين هكذا البلاوات 3 pièces، هذا هكا في ال doré في ال argent 780. كاين عندنا هذه دخلت اليوم تاع les épices، هذا rose بال blanc 350. كاين هكذا موديل ثاني في الشباب دخل جديد 350. باش تكمل نتفنجي. كاين المقلة هذه دخل جديدة، كاينة الصغيرة تاعها كاينة كبيرة. الصغيرة تاعها دايرة 280، ها الكبيرة تاعها دايرة 320، 320، موديل مليحة. كاين ال friteuse موديل هذا هاك، وال friteuse جديدة هذيك درت لها واشم friteuse فيها les couleurs 250 دايرة 250. ايه كانت 280. كاينه مقلة هذه هكذا بها بلاحه دايرة 200,000. كاينه كاسرونه هذه هكذا كاين دايرة 350. طاجين هذا راشني داير 280,000، الكبير تاعو 350. عندنا les services ال modèle هكذا دايرين 350. تحركش بزاف هي. كاين موديل هذا هكذا 380. كاين هذا هكذا 480. كاين هذا هكذا 620. كاين هكذا 580. خلي لي friteuse orange نجي نديها، قول لها كاينه. كاين service تاع لطيف موديل هذا، ها دخل جديد داير 120,000، 120,000. فيه les couleurs، فيه couleur هذا وفيه couleur هذا هكا. ولي له موديل اللي جبناه جديد solde 130. voilà ولي له الصوت تاعو solde 130 مدام، كان 180 لا غير 130. ولي لهم الديسه كيف دايرة. هذا راه ب130. مازال فيه les couleurs، فيه les couleurs، ماشي les couleurs هذا برك. ها وريني. فيه 3 couleurs 130 برك. ها السلعة راحت باطل، لا 180 لا والو. تي les commentaires ما يخرجولكش تليفونك، ما يطلعوش، ما يطلعوش. انا ثاني ما يطلعوش. كيف يطلعوا غير عندي برك. هاك قلعوا من هنا. هات حتى نصولدي لكم هنا. ها صولديهم. ايه هيا روح. كاين الموديل هذا هكا، هذا 56. 56 قالها الشيخ. كاين الموديل هذا هكا، هذا كان 80,000، ديرو 75. 75,000. ها هو ال prix القديم 80. كاين في الموديل هذا هكا 45، 45، كاين 45. كاين هكذا هذا كيف 45، 6 45,000. هذا عمو 75، 75، 6. وريهم موديل مليح. ها ميز الدجاج معاود هذاك ولا حاجة مليحة. ها هذا هكذا كيف 45، 6 45,000. كاين هذه هكذا 90، 90,000 مع مغارفة، فيها المغارف تاعها. كاين service تاع كازوز هذا هكا 130، 120، 130. الصغير تاعو 120. اروح لي من الشيخ صولدي ولا هذا صولدينا هذا ويهديك ربي. صغير 45، 45. المتوسط تاعو 65، 65. والكبير راهو غير ب75، 75. في تاع النجمة وفي تاع القلب، في deux modèles، في deux motifs. كاينه هذه هكذا 6 صغار والكبيرة تاعهم 6 هكذا وواحدة هكذا 130,000، 130. كاين الموديل هذا هكذا 60,000. كاين هذه هكذا، هذه تعوها عمو تبيش طاها. شو المشاكل؟ المشاكل الاخرين 130,000. المشاكل ها 16 المشاكل. المشاكل خويا هذه ولا غير نبيعها لكم بدراهمها 230. هاي ولا غير 230 دراهم، غير 230. كاينه هذه وكاينه هذه وكاينه هذه وكاينه هذه، فيها 5 les motifs، فيها les couleurs، فيهم ال noir وفيهم ال blanc. نعم لك 230. هيا كمل. براس اللي كانوا يحاولوا يسوي تاع الدجاج هذا وزاد دخل. ها ورينا من les soupières، les thermos. كاين service هذا هكذا، ها ستة كبار ستة صغار، السكرية تاعهم هذه تاع قهوة ولا شني، بريق تاع حليب 680. كاين هذا هكذا، هذا راهو solde. حوجي درتولو 700 وباطل. سكرية تاع قهوة تاعو، بريق وستة كبار وستة صغار، قدها عمو؟ 700,000. 700,000. يمكن 880. يشري بليش ويبيع بليش. كاين هذا هكذا يعني ستة كبار وستة صغار، السكرية تاعو هذه تاع قهوة هكذا تاع Louis Vuitton، قداه دار؟ 580. 580. عمو هشام يشتري Louis Vuitton. كاين هذا هكذا، هذا كان داير 450، واش قال لك مول تشينا؟ واش ضربوا؟ 390. ضربوا رجليه 390. فيه deux modèles، كاين هكذا وكاين هكذا، غير 390. وخالي دوك نعيط لك، مانيش قاعد شوي. روح روح نعمل البيتر ها. هو مانيش قاعد شوي، راني ندير في ال live، دوك نعيط لك. لي سقسيوها ال pétrin، كاينه هادي نهايلك Kitchen، la marque تاعها Kitchen، دايرة 1,650,000، ترفد 5 لترات. كاينه هادي Baumann، دايرة 1,850,000، ترفد 6. وعندنا فيها Baumann كبيرة هايلي، دايرة 2,650,000. هادي شحال ترفد؟ 10 كبيرة. كبيرة 10 يعني. الكبيرة هادي ترفد 10. هايلي كاينة هادي، كاينة هادي، وكاينة هادي. هادو هما les modèles اللي بقاونا في الوقت الحالي. عندنا هادي ماشينة تاع القهوة هادي نايلي زاكي Baumann شحال درت لها؟ 1,450,000. Baumann؟ ايه. لا لا، 18. 1780. 1,780,000. وكاينة Lexical هادي دايرة 1,100,000. نايلك. نروح نطلعو الفوق. ضروري نمشي هذوك. نروح. ها صبرونا نطلعو لكم ال étage فوق، يعني نعطيلكم شوية les robots، les soupières، les thermos. انا خويا فوق عندي غير صور. الدوا يا اخي دير لك les escaliers. السلام عليكم اهل قريش. هيا ابدا الرحاية، ابدا من هذاك الطبسي اللي فيه نص متر. هذا الطبسي راه دخل جديد ها. الله يبارك، والله غير فيه نص متر ها، تعمري بوراك. 75,000. هذا تاعك يعود جاي عائلة من الحجم الضخم. ياكلوا بزاف. ياكلوا بزاف ها. 75,000. كاين هذه. هذه تاعوها عمو؟ تاع مكسرات والمشاكل هذيك. 30,000. 30,000 برك. اللي راه كانت دايرة 35 والناس عليها بلا commande، هاي 30,000. الريشة هذه قريب 30. 30 برك. عندنا هذو هكذا تجيو عندهم رجليهم ها. 6 بشحال؟ 45. 45,000. وعندهم الكبيرة تاعهم تاني، هاي ليك ها. هاي الكبيرة تاعهم كاينة ثاني ها. هادو ها 6 بشحال؟ غير ب100. 100,000. 6 ها. أرواح ليمن. 800 هذه 45,000. 45. trois pièces هذو تاع 40. ما بقاش منهم بزاف ها. porte-serviettes، porte-cuillères، والسكرية تاعهم ب40,000. عندنا carafe هذه، ها اللي بالسباله تاعها تهز 4 ايطرات، قد نديرو لها؟ 100,000. 100,000. بقاو زوج كراطن ولا 100,000 برك. عندنا غير 100. ايه، روح نودي لك عندي تيرمو دخل جديد يا ابني، thermo thermo، حكايتها حكاية. عندنا هذه، ها قهوة حليب، 190,000. عندنا هذه هكذا قهوة حليب ثاني، 220. اللي فيها les couleurs، هذه فيها. اللي فيها كلش، فيها les couleurs، les modèles. ها الموديل الزوج تاعها 220. عندنا هذا هكذا تاع ديما تاع كوزينة تاع شرب وطيش، 130,000. عندنا هذه 180. نوض على الرياشة. ارحي ارحي، تروح ما تباتش. قد نديروها؟ ديرها 165. 165. قالها عمو هشام الزوالي، السنة اللي ما شراش ما يزيدش يشري. عندنا هذه، ها 220، قهوة حليب ثاني. كاين الموديل هذا 200,000. هذا نوضنا له الرياش الخطرة اللي فاتت، كان 220. 200,000. عندنا هذه هكذا قهوة حليب، 190. نحي لهم 10 البريد قهوة، 180. 180، قطع تروح. لا انت ولا غير ناس مليحة. كاينة هذه هكذا 240. هذم كاع فيهم les couleurs. عندنا هذه هكذا. هذه تاكل يوم في الدار. رخيص، 120,000. كاينة هذه هكذا، صبرت شوف يشوفوا الموديل، ها 180,000. كاينة هذه كانت دايرة 180، بدنا نديروها عمو غير ب160. حطها ب160. يشري بلاش ويبيع بلاش، 160,000. كاينة هذه هكذا 250. كاينة هكذا الوزة ويا الوزة، 190,000، قهوة حليب ثاني. نعطي لهم اللي جبناها جديد هذه. هذه الوحدة. هذه باب الحبة هذه. 120، زوج قداه نديرو لهم؟ واللي يدي عليك زوج تا واحدة ب120. شحال قلت لك؟ واحدة ب120، واللي يدي زوج ما نديرو لهمش 240. 230. 230 في يدي زوج. انا ندعمو الزوايا. عندك هذه هكذا زوج بقداه؟ 250. 250 برك. نعطي لهم هادو اللي جبناهم جداد. نروح لي هذه اللي نوضت لها الرياش. هذه عمي قال لك قهوة حليب 280. عندنا هذه دخل جديدة، ها 550. فيها الموديل هذا ثاني غير ب550. كاينة هكذا 580. هذه تستعمليها قهوة حليب وتستعمليها لاتاي في نفس الوقت يعني. كاينة هذه هكذا 550. تاع لاتاي في الموديل مليح، ها 250,000 الوحدة، 250,000 الوحدة. يو ثقيلة الله يبارك. كاينة هذه ثاني، هاي ديك دايرة 350 للحبة، ها زوج يجيوك 700. عندنا هذه هكذا 550 زوج، ها واحد. كاينة هكذا 550. عندنا هذه هكذا. كانت دايرة 550، 480. كاين هكذا. 450. كاين هكذا. كلب على الجهة اليمين. 250,000. فيهم les couleurs كاع، فيهم les couleurs. كاينه هذه هكذا. prix شحال؟ 840. نقلع 40,000 هذيك. 800,000 قال يا شيخ 800. فيها les couleurs. هادو كاع فيهم les couleurs. ها عندنا هذه يا عمو 840. 800. 800,000. كاينه هذه ثاني قاسها الريح مسكينه يا خويا. 350,000. تستعمليها قهوة حليب وتستعمليها لاتاي ثاني في نفس الوقت. عندنا هذه ها دخل جديدة، موديل جديد هذا وداير حالة هذا. 220,000. فيها الموديل هذا كيف كيف 220. كاينه هذه ثاني دخل جديدة عمو، راهي demandée ها 220,000 للزوج. وفيها les couleurs، فيها les couleurs، فيها 5 ولا 6 les couleurs. كاينه هذه تاع كوزينه ثاني تاع ديما 180,000. ها كاين الموديل هذا 190. كاين هكذا 140,000. هاو عليك السوبير. هاوليك الاشوار ها اللي ضلوا يسقسيو عليه ها 190 برك. ها فيه 3 vitesses وفيه 4 lames لداخل. واش راهم يقولوا عليها؟ هاوليك فيه 4 les lames وفيه 3 vitesses. prix تاعو 190. فيه 2 3 couleurs، فيه ال vert وفيه الموف وفيه ال grenat. هاوليك 190 برك. طاس تاعو من تحت inox. عندنا الفوارة هذه هايليك دايرة 40,000، 40,000 برك، ما بقاتش منها. هاي 40 برك الحبات توالا. كاينة هذه تاع المفاتح الدار، هذه تاع المفاتيح. ها تشري واحدة هكذا وتخبي مفاتحك، ما يتودرولك ما تضلي تحوسي عليهم. ها 60,000 برك. عندنا السوبيار هذه ناخذ جديدة ها تقولي لي 150 لا والو، 120 برك. 120,000. 120. عندنا هذه هكذا جاية بال doré ها فيها المغرف تاعها 125. عندنا هذه قدا نديرو لها عمو 100 mille ولد عمي، 100 mille 100,000 فيرساس. عندنا هذه هكذا شو حوتها في النص كيما هاك يا خويا، إذا ديرو هذه 120. عندنا هذه هكذا يعني بالمغرف تاعها 120,000. كاينه هذه هكذا ثاني بالمغرف تاعها قدا نديرو لها عمو 100,000. عندنا هذه ثاني 100,000 ومتوفر service تاعها بها ب service 350 في 20 قبل ال service تاعها. كاينه هذه هكذا ب 120. عندنا هذه 120,000 ثاني. اشوار. وكاين هذا تاع البلاستيك هاوليك ها داير 130، فيه 3 les lames وفيه 2 vitesses. هذا تاع بلاستيك، طاسو يجي تاع بلاستيك داير 130. وكاين هكذا يدير 150. هذا موش كيما الاخر الاولاني، هذا طاسو inox ثاني وفيه 2 vitesses. فيه quatre les lames لداخل، ربعة les lames. Prix تاعو داير 150. ناولك داير 150، 150. عندنا شوية ديكور، شوية ورد، شوية les vases. نعملك هادو دايرين 25,000. كاس هذا. كاين هكذا داير 50، كاين هكذا ثاني داير 50، كاين هذا داير 40,000. الرمانة هذه داير 20,000 الحبة. 20,000 للحبة. أنا coupe-glace هذه هاي لك، خلاص جبنا منها 10,000 للحبة بري، 10 بري. ميزان تاع القاطو 55,000. رونا عندك هذه من الوجه حديد. قد هذا 160,000. 160 برك. ها حديد 160. ها هذه السلعة اللي راكم تشوفوا فيها كاع في طاج الفوق. لا كيف الله غالب ما عندناش connexion، كون درنا لكم الاخر ال live على واش كاين فيه سلعة. Connexion ما عندناش لتحت كاع. معنا تاني هذا الموديل الروبو، هذا الموديل دخلناه جديد سكانيكس داير 220. طاسو يجي تاع inox في deux vitesses 250 واط، 250 واط، وفيه 4 les lames. داير prix تاعو 220. نايلك اللي خاصها طابلة تاع حداد. نايلك عندنا الصغيرة 150، كاين الكبيرة عليها ب180. Panineuse عندنا هذه هايلك دايرة 250 الصغيرة هذه. ديسني تاع طاليان، la marque تاعها تاع طاليان. هايلك دايرة 250 برك. عندنا هذه 430، 430 ديسني ثاني la marque تاعها تاع طاليان. هايلك في الكبيرة هذه. عندنا هذه ثاني ديسني la marque تاعها تاع طاليان دايرة 250. هايلك. انا ال plaque هذا اللي صولديناه ما بقاوش منه، بقاو منه هاد 10 حبات. هاوليك 100,000 برك. La marque تاعو هاي ستار 100,000 برك. كاينه هذه saladier وستة تاعها صغار، ها كانت 75,000، 60,000 برك. ها 60,000 برك. هذا واش قدرنا نعطيو لكم اليوم. نقول لكم تصبحوا بخير وان شاء الله تكونوا لاباس، ومرحبا بكم عندنا في بازار ابو هيثم. وهذه هي وليلة سعيدة.